الدنيا من شاوها ترفد وتحط وترجع من كان الأول في التالي، لا تتغرب علم لا حكم تسلط، لا تنظر للناس من البرج العالي، واحرز روحك دير لسانك مربط. النظر من شفت لا قالب احنا اصحاب الورقة هذو سمحونا. حق عارفين حق الفوضويين. الدنيا مشاوها وراها راجعه ليا هذه انا. معليش معليش راه مش ياسر. قول الدنيا من شاوها ترفد وتحط وترجع من كان الاول في التالي، لا تتغرب علم لا حكم تسلط، ولا تنظر للناس من برج العالي، وحرز روحك دير لسانك مربط، وعلى الخلقة ما تخليهش ثاني، ووزن قولك لا تعودش تتورط، وتنقص بعد إن كنت في السومة قالي، واستر عيب الغير حتى وين يقلط، وسبل من في قبضتك كانت والي، الرجال ياك بالميعاد تبط، وما خابش من كان في زاد ومالي، ما هو كل اللي على يصلح للنط، وبعض النط يلوح في الثلث الخالي، ولا تشدد في حديثك وتوسط، وخلي دالة من عقابك متوالي، ومن يقدرها رجوع للناس يصمت، واش تطبب في الثوب اللي بالي، وتولي من جلسته القلوب تفط، ويمرر مكان في السابق حالي، وتصيبه نقفا على كلمة يقنط، وما يقبلش اللوم بزعافي شالي، طير الحر إذا قبض ما يتخبط، وتصيبه عليه تهانت متعالي، وتشوفوا في همته مش مفرط، حتى لو كان عايش زوال. هذه الكلمة الأولى. كاين قصيدة أخرى ثاني دائما قاع على روحي وعلى الشعر وعلى الأمور هذه.